مساء الخير واحلى مساء من شباب ورشة حلفاء. كيف الشباب؟ كيف الصبايا؟ كيف صحتكم؟ ان شاء الله بخير. نحن هلا ان شاء الله رايحين نصلح سيارة على الطريق، والسيارة فيها عذر. اي واحد بيحب يتعلم ويشوف العذر بعينه نحن جاهزين، واذا بدكم تشوفوا العذر بالعين اكتبوا لنا بالتعليقات. لا تنسوا الاعجاب والمشاركة. تمام؟ بارك الله فيكم جميعا، اهلا وسهلا بكم. شكرا.